يلا vérifie. طلب les cordes وكناخذها. فاش غناخذها غندوزها من اللور للقدام، ما غنديرش l'inverse، من اللور للقدام. علاش كندير بحال هكا؟ حيت انا فاش غنطلع غنديباسيها، الا طحت غنطيح هكا غتشدني. OK، بلاتي، اسمح لي واحد الدقيقه. دابا انت ال corde لاصق فيك؟ اه. اه، كدير هادي هكا. اي اه، صحاب واش كد ماشي كيتصحاب. ودائما حيت ال corde ما يعاودش. ودائما من اللور للقدام، من اللور للقدام. هذه واحد القاعدة اللي ما خاصهاش تنسى، فهمتي؟ هذه صافي كتولي واحد الحاجة كنديرها بلا ما نفكر. هاد ال truc هذا. هذه كنلقاو plaquette. لا، ولكن نقدروا نركبوها هكا، نقلبوا ولا خصها؟ ماشي، لا، ركبتها هكا، ركبتها هكا، ما عنديش مشكل. en tout cas عاوتاني يخرج من هنا عاوتاني كنركبها هكا. علاش؟ على حساب la voie. الا كنت انا مثلا كنمشي لهاد الجهة كنركب، هذا هو الجهة اللي كنمشي ليها، فهمتي؟ الا كنت كنمشي لهاد الجهة كنركبها هكا باش انا كنمشي هكا. يعني ما يكون لعب. علاش؟ باش فاش كنطيح دائما هكا. الا كنت انا طالع لهنا وهي دايرة بحال هكا ما مزياناش، فهمتي؟ غنقول لك علاش ما مزياناش، حيت الا مشيت حتى درت العكس وجبت ال corde من عندي من القدام للور، ركبتها بحال هكا، شنو هو الاشكال اللي غيطلع؟ اللي يقدر يطلع هو الا طلعت انا لهنا وطحت مع la chute، شنو واش غيقدر يطرى ليا؟ انا لله والتحمد. جاتك شو؟ فهمتي؟ جرجر اللفت احمد. فهمتي؟ وهذه دائما الا كانت هكا انا هنا اش كيطرا؟ الا جريتها بالجهد مع ال chute. هو كاين الا تفرانات هو كاين الاحتمال. كاين الاحتمال. هذا الاحتمال هذا كنحيدو، فهمتي؟ كنحيدو حيت هاي غتحكم، فهمتي؟ دائما كتجي من اللور للقدام، ماشي من القدام للور. وانا الا كنمشي لهاد الجهة كتكون هادي لهنا. الا مثلا غنمشي لهاد الجهة خصني نقلبها بحال هكا، صافي. هذا هو كيفاش. يا سفيان، كنظن بحال هاد les dégaines اللي تيديروا دابا هاد الشكل بحال تيريزيستي هذيك القضية شوية، mais لا. شوية. بغيت باش يصدق l'exemple، كنظن حيت هادي ديال شوية كنظن غادي غادي غتبان لك. هكا، وهي اصلا كتكون هي كتكون بحال هكا. و donc فاش كطيح كطيح تقدر تحل. voilà. اييه. كتكون مع الحيط هكا وكتكون بزاف اييه. بحال هكا. يعني كنبقى انا غير هذه باش كتبقى واحد éviter. الحاجة اللي habitude عندي، دائما ال corde كنجيبو من اللور للقدام، من اللور للقدام. وهذه الاتجاه ديال هاد ال dégaine دائما على حساب انا الا كنطلع من هاد الجهة راه فاش غادي نبدا نركب هادي غنركبها هكا، فهمتي؟ باش هاد الظهر ديالها يكون هنا، الظهر ديالها، حيت انا طالع لهاد الجهة. الا كنت انا طالع من هنا وعندي ال plaquette هنا غندير هكا ونركبها. ديما الظهر ديالها في اتجاه فاش طالع. اه، دائما الظهر ديال الاتجاه فين كاين. وهذه غادي تجيبها من عندي من اللور للقدام، من اللور للقدام، صافي. وفاش غادي نوصل وحده من ورا وحده من ورا وحده من ورا وحده حتى نطلع للفوق. فاش نسالي اشنو غادي ندير؟ فاش غنسالي غنوصل لل relais. ال relais اش غندير باش ما نوزاش؟ كي داير بعدا هو ال relais؟ ال relais فيه جوج تاع les plaquettes، جوج les plaquettes، وعندهم واحد l'angle هنا اللي ما كبيراش بزاف، فهمتي؟ كتكون تقريبا واحد 60 تقريبا ولا، فهمتي؟ ما كتكونش كبيره، ما تكونش اكثر من 60، ما كتكونش عاوتاني صغيرة بزاف، فهمتي؟ خص يكونوا بحال هكا شويه. شتي l'angle كي دايرة بحال V، ياك؟ هادي اش كندير normalement؟ بحال دابا حنا هاد les relais اللي عندنا كيكون فيهم يا اما chaîne وفيه واحد l'anneau ولا شي حاجه، باش ما نخدمش انا بداك l'anneau، وخاصة ان la voie غنديرو ونعاودو ونديرو ونعاودو ونديرو ونعاودو ويتيوزا ال matériel اللي هو collectif. باش نحافظ عليه كنركب ال matériel ديالي. اش غندير؟ غندير جوج ديال les mousquetons ديالي، ياك؟ وكي غنركبهم inversés، وحده كتشوف هنا وحده كتشوف هنا، وغادي نجي وندوز فيها ال corde، فهمتي؟ باش هذه هي اللي كتبقى كتحل. ولكن كيفاش تدوز فيها ال corde وانت لاصق فيه؟ كتحيدو من لا، ما كنحيدوش. ها هو. نفس ها التكنيك. هي هذه كتحل. تكون هي مشدودة هذه. كطرق كندوزو في الاولى وندوزو في الثانية ونسد. شوف، دير l'exemple هذيك. ها هي. هو دابا مشدود. غادي نجي غندير لها بحال هكا من الاولى وغندير لها كتلبسو. بحال هكا من الثانيه، ياك؟ وغادي نفيرويهم. وصافي. صافي، وديك الساعة une fois غادي نفيرويهم راه غادي نطلق وصاحبي غادي ينزل. وانت تبغى تحيد داكشي الاخر اللي خليتي. فاش غادي نكون هابط غنبقى ناخذ les dégaines ديالي نجمعهم نحيدهم ونخلي ديك الساعة وحده، يطلع صاحبي ويهبط ويطلع الاخر ويطلع الاخر ويطلع الاخر حتى نساليو كاملين، فهمتي؟ ويطلع هذيك الساعة الاخر اللي غيطلع يطلع باش يريكوبيري ال matériel. كيطلع كيريكوبيري هاد جوج، كيدير ديك الساعة فاش كيدوز في داك l'anneau، داك l'anneau داز فيه مرة. انا مثلا حنا دوزنا خمسة المرات ودوزنا فيه مرة واحدة راه كنبقاو محافظين عليه. صافي هذا هو ال principe. المرحلة الاولى ندير واحد la 8 وسط la 8، يعني غادي يوليو 16. هذا دوره دابا. راه مدورة وغادي تدخل هنايا، مازال كاينه واحدة اخرى كتبعها، سير الدورة على هنا، كتخرجها من هنا. السيارة عملناها. شوف، وهنا عاوتاني نهضروا على هادي جوج، وهادي كيكونوا فيها تقريبا، لا خصها تكون مازال مزيره شوية كثر. تكون مازال داخله. خص maximum 3 الصباع، خصها كل ما كانت قريبه كل ما مزيان. عاود حلها. هو هنا. عاود حلها. الموس، لا الموس عندي tranchoir اللي عندي في الفان. ديالك هذا حلقاش حلقاش. سكين. خصك موس، خصو موس. tranchoir اللي عندي. الغابة ها هو الموس. الغابة بحال اش اللي تقطع بالموس؟ بغيت ساندويتش. شوف كاين في الفان عندي. شوف ديك المحفظة انا ما عرفتش شنو فيها اخويا صراحة. الا مشيتي مرتاحة، ما تكونش مكرواسيه. صافي هي هادي. اييه صافي مزيان استاذ. déconnecter دابا هادي كديرها وقت ما ماشي تتفوتها ولا شي حاجة. دابا نفوت وحده وحده ما كاينش كتفوتها. لا الا لاشات شي وحده علاش كديرهم؟ باش يقدر تلاشي لك شي وحده. ايه المهم وقت ما يديك وصلاتها ركب. حيت علاش؟ كاين des points بعض المرات كتلاشي الاولى كتشدك الثانية، ما كتلاشي الثانية في les grandes voies راه كتشوف des chutes ديال عباد الله كيتشوتا كدير ال plaquette الرق وكتحيد، شكون اللي كتشدو ال plaquette كتحس منها، غير هي كتامورتي واحد شوية ديك ال plaquette الاولى الثانية كتامورتي. امين. شوف les grandes voies حتى هما ولا عندهم نفس هكا. لقني واخا هادي. شوفي هادي مالها؟ خصها تكون العكس. واخا الا كانت العكس هكاك، يعني انت هذيك البدا هادي خصها تشوف لديك الجي. فهمتي. المهم باش نعرف اشنو درت، يعني خصني نبقى ديما انا غادي موراهم. voilà ملي كنوصلو للفوق درت هاد les mousses coton بجوج وكتكروازيهم، كرواسيتهم علاش؟ باش واحد يشد الاخر. راشي اليامي اييه واخا. هذا les mousses coton غادي نحلهم، علاش؟ باش نحل فيهم. voilà نفس الطريقة، يعني ها اي لا دابا حاليا ما مكرواسياش، سير هاني معاك حتى نركب عاد نفيريفي هادشي. واخا دابا هنايا كنحس براسي م sécurisé. voilà هنا اش كدير؟ كتحس براسك راه هو هذاك. جوج ديال هادو راه كرواسيتهم. ما نساوش هاد ال frein هذا. ها verrou واحدة اصلا كتفيري. ايه هذا مقلوب، هذا مقلوب. ها جيت برا، ها هو لداخل، ها هو. ها ها. واحد كيتفيريا اوتوماتيك، واحد manuellement. صافي دابا la corde راه دايرة على هادو. صافي سخر الله. Voilà في ال retour ديالنا. زاد طلق، مازال طلق فليه هنايا. كنحيدو من ال raccord وكنحيدو من الاخرى ولا واش كتسبق بواحد قبل الاخر ولا كيف كيف؟ يا lâchez شوية، lâchez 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 مزيان. سير سير lâchez سير. هما يعني خصنا نطلعو من فوق. يلا سير. سير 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 سير، خفف خفف، راه مازال. Stop stop. يلا سير. يا هادي عرفناها، هادي صافي، هادي ديال المبتدئين هادي. سير يلا يا بيجرب شوية. انا في خبارك ها واحد القضية، شاد هاد فراني وهتمشى برجليك، هتمشى برجليك هتطلق. ها stop كيفاش؟ غير سير سير سير. هاديك مازال ما شفتش واحد كيدير هاد فراني وتمشى برجليك. ماشي impossible. علاش؟ وبعدا هي impossible. ولا غتكون في واحد المشكل هادي الجمعة الناس ما يحدوا يركحوا بلاصتهم بالضبط كحنا واحدين ولا ناس كاين حتى النقطة قال انا زدتش كبيزا غير لك واحد. لا انا ماشي ما عندهاش مشكل في اليدين، عندها مشكل في الرجلين. تيخصها شي حاجة هكا. داكشي علاش ايوا عاوني برجليك. لا لا بس Voilà motivation. ها شو كراني انا حلي حد الصغير. انا السكر هيك جبدتي هوب وكويس حتى من عندها هوب. الدعوة الحقيقية الواد سمعت كيفاش كنشر سير انا عاود في وسط بعض الحالات خصك تعاونها، كتبلوكا خصك تعاونها، في حالات باينة بغيتي تعاونها خليه ديما تغلبو، حيت الا غلبك ديما تدخل الصور عليه. الا كنتي ملاشي مقلبه غادي ديكيليبرا. يلاه سير تيقن مومي. والله فراسك اخويا على بروشي. الله يعاونكم. سفيان امتى نتلاقاو الثاني؟ ان شاء الله على القريب العاجل. قريب العاجل طبعا نتواصل. غير ننتظروا الاعلام وغادي نتلاقاو ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. Voilà تبارك الله علينا، سالينا l'activité ديالنا كيف ما شفتوا. داز داكشي مزيان، درنا بزاف ديال les vols، طلعنا من بزاف ديال البلايص. ان شاء الله نتلاقاو في بلاصة اخرى ان شاء الله، في فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي لكم. شاء الله بزاف ديال العائلات كاينين هنايا.